بسم الله الرحمن الرحيم، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. هلا أنا اشتغلت السنبلة لوصيت عند حرف العين، من هون من هون هيك سنبلة عادية، كل دربين في زودة، يعني دربين قد بعضهم دربين زودة هيك لهون. هلا وصلنا نحن لهون، هلا هون على سوية، هون اجينا تنقيص هيك كم وحدة. هلا من هون وهيك عنا اختلاف، عنا هون على سوية، هون تنقيص، هون تنقيص تنتين، هون تنقيص وحدة مثلا، هون تنتين، يعني مدمكين مو خرزتين، يعني تنقيص خرزة دربين قد بعضهم من هون. فهلا احنا وصلنا لهون. كيفية النسج واللي هي معروفة، يعني بظن كل المتابعين صاروا يعرفوها كيفية النسج. فنحن بنجيب المسطرة، حطيت المسطرة هيك، وقت بدنا نشتغل بالنسج. أنا وين واصل؟ هون شايفين؟ هاي عند العين، هاي عند العين، مساوي أنا هاي، هاي الطرف وهاي. هلأ اللي فوقه، هلأ اللي فوقه، شايفين؟ هاي طبعا، بس هاد نحن أنا رسمته وجه واحد مو وجهين، وجه واحد، يعني هاي الرسمة تبع هذا الوجه كمان بنفس المكان واصل. هاي الرسمة تبع هاد الوجه، فظوة هي أهم شي ما تخربطوا فيها، ليكو الوجه مبينة، هاي الرسمة تبع هذا الوجه. أما الوجه الثاني بنيجي فيه بالعكس، معناتها هاي الرسمة تبع الوجه الثاني. فهلأ أنا عند الوجه الثاني، أنا عند الوجه الثاني، هاي الوجه الثاني، وبدي باشر من عند الأسود، من عند الشعر، من هون. معناتها إذا حطينا المسطرة هيك، هاي أول واحد خلصنا منه، حطينا المسطرة على هذا الطرف، أنا بالوجه الثاني. تصور هلأ لو راسم أنا طرف ثاني هون، لنفترض هذا الوجه الثاني، لو حاطط مسطرة أنا وهذا الوجه الثاني. بعتذر بس في شغلة كان ضرورية بس قضيتها. إيه، حطيت المسطرة هيك، من هون بدي بلش. انتبهنا؟ بس نعرف شلون عم نشتغل، ما في خربطة، بس أهم شي نعرف اللي هون عم نشتغل. هلأ من هون بدي بلش أنا. حطيت المسطرة وقت النسج غير الضمة، حطيت المسطرة من هون، هون ما عندي تزويد، ببلش من هون بدون تزويد. ها. وين أنا بأنو طرف بدي بلش؟ بدي بلش من عند الطرف عند العين، من الطرف الشعر، من طرف الشعر. حطينا المسطرة هيك، حطيت المسطرة هاي، أنا رح أبلش هلأ من هون. هون ما عندي تزويدة، وبالآخر شو عندي؟ تنقيصة. خلص عملت هيك، أنا بحسن علم، علمت بالقلم، شايفين؟ علمت علام، ما بين هذا القلم، هاي قلم ثاني. علمت أنا علام، أنا لهون. هاد بدايته، بدايته على سوية عند الشعر ونهايته تنقيصة. هلأ معناتها من هون أنا ببلش بشتغل من هون بدون تزويد، من هون على سوية ما في عنا زودة، من هون على سوية ما في عنا زودة. قربت الخرزات، طبعا أنا هاي الخرزة نسيانة، شايفين؟ دغري بينت معي، هاي الخرزة نسيانة من الدندوشة. لازم ما يزيد عندي خرزة. أنا نسيانة تبع الدندوشة، طلعت رجعت بالدندوشة أحسن ما نتلبك بالخرزة وعود كسرها الخرزة والدندوشة طلعت صغيرة. لأنه إذا شاكك صح أنا معناتها إن شاء الله ما بتلبك بالمرة. هلأ أول شي بنحط خرزة راس الدور، هاي خرزة راس الدور. ومنتابع. خلص حفظت أنا إنه هون أوله على سوية وآخره في تنقيصة. هلأ اشتغلت أنا هذا الدرب هيك، شايفين؟ بالبداية قلنا على سوية، بالأخير تنقيص أصغر يعني بخرزة. وصلنا بالأخير. هلأ آخر وحدة سودا عندي، قبل آخر وحدة سودا طلع، شايفين؟ هلأ عندي هون أنا هذا شغلين قبل آخر وحدة، هي بيضة هي سودا. هلأ هي البيضة فوق هي السودا، شايفين؟ قبل آخر صف عندي هي بيضة هي سودا. هلأ أنا هذا بهذا الصف، هلأ بحط السودا فوق البيضة، هي البيضة فوق السودا، ضل عندي خرزة بيضة. بقطع دغري على راس الدور، بقطع خرزة هيك نقصت على راس الدور. الطرف الثاني ما في داعي، الطرف الثاني ما في داعي يطلع، خلص هون تنقيصة بقبيله تماما، حتى بيكون في عندي تنقيصة للطرف الثاني، بقبيله كمان في عندي تنقيصة بالطرف الثاني. شايفين شلون؟ أنا إذا بدي أخذها خرزة من هون من فوق راس الدور، خرزة راس الدور اللي هي هاي، هلا باخدها من هاي دغري مباشرة من فوق البيضة هاي، نقصت أنا دغري خرزة. وبستمر خرزة خرزة للأخير. الأخير شلون؟ على سوية. هذا الدرب، هلا احنا بهذا الدرب من هون بنشتغل هيك بالأخير على سوية. طبعا أنا موقف المقطع مشان ما يصير طويل. هاي اشتغلنا الطرف الثاني، يعني هاي لا الطرف الثاني هيك ليك العين، نص العين اللي فوقه مشغولين التنتين الزرق. طبعا بتحسن نسوي ازرق، بتحسن اخضر على هو لون عيون الانسة، شلون بدهم يصيروا زرق ولا خضر ولا بني، هي على اساس البب والعين، لانه يعني مشان هيك عن بعد بيعطي منظر. طيب بعد ما انتهينا من هاد، هلا احنا انتهينا من هذا الصف، انتهينا من هذا الصف، هذا خلصنا منه، طلعنا على اللي فوقه، خلص نحفظها من عند اللي ما في، من عند الوجه، عند الوجه طرف العين على سوية، شايفين هون وحدة وهون وحدة راس دور على سوية، من عند هي على سوية، شايفين من هون على سوية، من ناحية العين على سوية، من الطرف المقابل من ناحية الشعر تنقيصة، كان هون على سوية، هلا هون شو صار عنا؟ تنقيصة، من هون على سوية، بعكس هدلاك، من هون على سوية ومن هون تنقيصة. يعني هلا عندي أنا من هون من ناحية الشعر شو في عندي؟ هلا بدي بلش من هون من ناحية الشعر، عندي هون تنقيصة، ومن هون على سوية، كل درب بدربه هيك لوصل لفوق. بس نوصل لفوق بنقول لكم كافية تسخيرتها من فوق مشان يكمل راس البنت هيك هيك. أظن ما عاد بدنا شرح، يعني الدرس القادم إن شاء الله. وبالنسبة للي ما تابع معنا دروس السنبلة وعنده يعني أنا بحط بالوصف قائمة تشغيل تبع دروس شكلة السنبلة العادية، لأنه من هون لهون، من هون لهون نفس شكلة السنبلة العادية شغلها. السلام عليكم.